صباحكم مبروك وجمعة مباركة لجميع الإخوان في هذا التجمع الكريم. تربية الكناري والحسون. القزبور، الكوريوندر إخواني الكرام هو مهم ومفيد للطيور وبالأخص للإسهال. يعني يكفي أنك دير بعض الحبيبات تغليهم وتقدمهم للطائر، عندهم واحد المفعول يعني ما شاء الله. هو بحال البقدونس المعدنوس، يعني راه من نفس الفصيلة، غير هذاك المعدنوس كيمتاز عليه بفيتامين سي. فيتامين سي فيه قوي بزاف، اكثر من الحمضيات. هذاك المعدنوس تا هو مزيان للطائر، هما بجوج مزيانين للطائر. يعني يعني واحد النبات يعني مهم لا الإنسان ولا الطائر. وكإضافة إخواني الكرام على القزبر، فهو مصدر العديد من المعادن والفيتامينات، مثلا معدن البوتاسيوم، الحديد، المنغنيز، الكالسيوم. والفيتامينات مثلا فيتامين A C K، وهذا K راه هو اللي كي مزيان الدورة الدموية، باش ترى تصاب الطائر بشي نزيف كيتحدى داك النزيف في البلاصة. زيادة على هذا أنه هو مفيد لعملية الهضم، وكذلك هو مهيئ جنسي، والكثير من الناس كيغفلوا هاد النبتة. ومن ناحية الاستعمال ديالو، يعطى مرة في أسبوع ولا في 10 أيام، باش الإنسان تا هو ما يكثرش منه، باش يدير واحد التوازن غذائي. مرة القزبور، مرة المعدنوس، مرة الكرافس راه مهمين. يعني كاع هاد النباتات فيهم مواد، معادن وفيتامينات مهمة للطيور، هي كتغذى عليها في الطبيعة. هي الحسون كيتغذى على هادشي في الطبيعة، في السواني مشيتي سولتي غير مول السارية يقول لك راه هذاك موقني كيتغذى على هادشي. وهناك بعض موالين السواني الفلاحة كيحاربوا هاد الحسون على هاد المسائل، لأن كيسيء عليهم بعض المرات هاد الغلة ديالهم. ولكن هما كيعرفوش بان راه بالمقابل راه تاني كيحارب واحد النوع ديال الحشرات، وبزاف كيدير واحد التوازن في الطبيعة. وزيادة على هذاك الشيء اللي قلت، أن هاد النباتات، هاد القزبر والمعدنوس والكرفس، هي موجودة في السوق وبأثمان يعني زهيدة بزاف، زهيدة. غير الحاجة اللي يجب التنبيه لها، وهي أن هاد المواد هذه خصها تغسل مزيان. هذا راه شيء لا غبار عليه، خصها تغسل مزيان ومزيان مزيان اللي تعطى الطيور. وهي من الأحسن الإنسان اللي عنده شي حديقة في الدار، شي جريدة، ولا بلا حديقة يكون عنده غير ديبو، دوك محيبقات الصغار، يزرع هاد الشيء. راه الزريعة ديالو كتباع عند الموالين هاد النباتيين، ورخيصة ما غالياش، يزرعهم ويعطيهم للطيور يعني بعينيهم مغمضين. راه فيهم واحد الفوائد كثيرة. ويزرع حتى البربة، هذيك البربة حتى هي راه هذيك الأوراق ديالها راه كتعطى للطيور، وبالأخص الحسون لان كتعطيه واحد اللون فاقع في هذيك التحنايه ديالو وهذيك التحميره ديالو، هذيك البربه. وفيها واحد المنافع لا تعد ولا تحصى. والطير ويستافد منها حتى الانسان، راه يشدها الانسان حتى هي ويغسلها ويديرها عصير، ويخلطها دروكا مع هاد المنزله، مع دابا يخلطها مع السيترون ولا مع البومبلموس ولا مع الليمون. راه ما يعرفش شنو هو الرواح ولا شنو هي هاد المنزله ولا هاد الانفلونزا اللي كتجي. ويعطيها حتى الطيور حتى هي. هذاك العصير ديال البربه، هذاك العصير ديال البربه يعطيه للطيور، ويزيد واحد 4 نقاط ديال السيترون، ديال اللي كيسموه في مشرق الليمون. هو الحامض عندنا حنا، الحامض، وبالاخص هذاك الحامض البلدي يعطيه للطيور. والحسون واحد الاستفاده راه ما يمكنش تصورها المولوع ديال الحسون. استفاده بالنسبه للون،
كتطلع واحد اللون يعني زاهي الحسون، زياده على واحد المناعه في هذا الفصل، هذا فصل الخريف هذا اللي هو صعيب الحسون. هذا الخليط ديال الماء ديال الباربه اللي كيسموه الشمندر المشارقه، هذا الخليط ديال الباربه، العصير ديال الباربه مع السيترون، يتعطى 3 مرات في الاسبوع، يعني واحد الوقايه يعني ديال 80% من هاد المنزله اللي كاينه دروك. ويجربوا الاخوان ويردوا عليا الخبر. وشكرا اخوان الكرام.